الشخير. في نوعين من الشخير، في الشخير مرض وفي الشخير صوت. نحن كحكمة لازم نعرف الشخير المرض، لأنه الشخير المرض بيقدر يعطي ضغط، سكري عند البيشنت، بيقدر يعمل له مشاكل قلب، مشاكل بدقات القلب، بيقدر يعمل له جلطات بالدماغ. اليوم بمستشفى سليمان الحبيب نحن أول مستشفى بالإمارات عندنا ديفايس approved by MOH يعني وزارة الصحة، نقدر نعطيه للبيشنت على البيت، بينام فيه بيرد لنا اياه ثاني يوم. هذا الديفايس بيستعمل سيستم جوك. هذا السيستم هو عبارة عن واير بينحط هون وهون، وبيقيس تحركات الفورت، بيجي بهالشكل وبيعطي معلومات حول كمية الأكسجين بالجسم، قديش الولد أو الأدلت عم بيعمل إفورت ليتنفس، ومنشوف قديش السيفيريتي تبعه قديش بالجسم. وهذا الشيء بيخلينا ناخد الرايت والكوريكت ديسيجن مشان البيشنت ومشان السيفتي تبع البيشنت. ثانك يو.